أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض. ولا يؤوده حفظهما. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي
لا إكراه في الدين شرح الله صدرك. قد تبين الرشد من الغي لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا. الله يكرمك ونعم الأداء والله يا عم سبحانه. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الله يكرمك عليك تجنن والله. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك الله يفتح عليك. الله يكرمك يا عم سبحانه. إذ قال إبراهيم رب الذي يحيي ويميت حقا يا سيدي. قال أنا أحيي وأميت قال أنا أحيي وأميت قال
المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أني يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنى وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشدها ثم نكسوها لحما الله عليك يا مولانا الله يكرمك سبحان القادر المقتدر الله يكرمك يا عم الشيخ فلما تبين له قال اعلم أن الله على كل شيء قدير الله يفتح عليك الله عليك يا مولانا أنا ملك الملك وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموت قال أولم تؤمن
قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. وإذ قال إبراهيم بأرني كيف تحيي الموت قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا. الله عليك. قدرة إلهية. واعلم أن الله عزيز حكيم. ما شاء الله. الله عليك يا ولد. الله يتجلي عن الله يتجلي يا مولانا. الله يفتح عليك. شرح الله وشرح. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة. الله عليك يا مولانا. الله يلويك. نعم. الله قادر على كل شيء. والله يضاعف لمن يشاء. والله واسع عليم. سبحانه وتعالى. عليك. رحمة الله يا مولانا. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم
أجرهم عند ربهم لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها والله غني حليم. سبحانه وتعالى ليس عليك الله يكرمك. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر. فمثله كمثل صفوان عليه تراب فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا. لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. يا مولانا الله عليك. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة الله يفتح عليك. الله يفتح كمثل جنة
بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل. الله عليك. الله يا أستاذ، الله يفتح عليك يا مولانا. والله بما تعملون بصير. الله عليك. الله يزيدك يا مولانا. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر. الله عليك. الله يكرمك. وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء. الله عليك. الله عليك يا مولانا. وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم. الله عليك. الله يزيدك علما عليك. الله عليك. أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون الله عليك يا مولانا. ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. بمك يا مولانا. الله يا كلام الله. الله عليك. والله واسع عليم. الله عليك. يفتح عليك يا مولانا. يؤتي الحكمة من يشاء يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. الله عليك. الله عليك يا مولانا. ويزيد قوة يا رب. ويزيد عليك. وما يذكر إلا أولو الألباب. الله عليك. الله يا مولانا. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه. الله عليك. ويفتح عليك يا مولانا. الله يزيدك علم على علمك يا مولانا. الله يفتح عليك. وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي. يا مولانا الله يفتح عليك. الله عليك يا مولانا. الله ويزيدك من فضل الله. الله. وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ونكفر عنكم من سيئاتكم. الله يكرمك يا سيدي. الله يا كلام الله. الله عليك. الله يكرمك يا عم الشهاب. والله بما تعملون خبير. سبحانه وتعالى. الله يكرمك. سبحانه وتعالى. الله يفتح عليك. الله يكرمك يا عم الشهاب. ليس عليك هداهم صلى الله عليه وسلم. ويفتح عليك. ويفتح عليك يا مولانا. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. سبحان القادر المقتدر.
وما تنفقوا من خير فلينفسكم الله يفتح عليك رمك. نعم يا مولانا. نعم يا مولانا. وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله بس عليك. وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. هذا العابد. هذا العابد يا مولانا. يفتح عليك. شرح الله صدرك. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله الله يأجع طيب. الله يأجع طيب. ربنا يوفقك يا مولانا. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيميهم لا يسألون الناس إلحافا. زادك الله قوة وعلما يا مولانا. وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الله يفتح عليك. سبحان علام الغيوب. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية الله يفتح عليك يا مولانا. الله يديك سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم. الله عليك. فلهم أجرهم عند ربهم ولا